حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ طبعا البارحة أني سويت فقرة على الانستغرام، وكانت الفقرة سألت المتابعين أو الجمهور، قلت لهم راح نختار كم سؤال ونرد عليهم عن طريق فيديو كامل على قناة. الأغنية اشتغلت أوكي. وراح نسأل الجمهور شنو السبب اللي يخليك تتقبل عملي، وشنو السبب اللي يخليك تنتقده وليش. راح نختار الأغنية، أنا حاطة ستوري ثاني، راح نختار 20 جواب ونحطهم على اليوتيوب، احتمال 20 وجزء أكثر إذا كان عندي وقت وما كنت تعبانة نسوي لكم أكثر. تمام؟ وشنو اللي حبيته وشنو اللي ما حبيته، وراح نتحاور أكثر. تمام؟ يلا ننطلق نقرأ الأسئلة أو الأجوبة، لأن أنا سائلة فراح نقرأ أني وياكم. تمام؟ خلينا نقرأ. طبعا جاني هنا جواب يقول، أو هو السؤال معروف، ليش تحبين الراحة والحرية شخصية؟ أهم شيء طبعا إحنا نؤمن بعذاب الآخرة، ليش ما تستثمرين جمالك ومتعتك الجنسية ويا زوجك؟ أوكي، أني راح أجاوبك من ناحية إنه هي لا دينية طبعا. يعني من ناحية ليس دينية، من ناحية إنه كشغل. أولا أنا مشتغلة هذا الشيء مو على مود مثل ما أنت تكلمت وقلت على مود إنه هو لأن أنا أحب المتعة الجنسية، أو على مود إنه أنا أحب هذا الأمور الجنسية أسويها إنه أنا دا أسوي هيك. لا، هذا إنه أكو ناس ما تفرق من عنده. ليش؟ بالعكس أكو أي ترى شوفوا الأمور البورن وما البورن، هاي الأمور كلها هاي من سنين، I think من 30 سنة 40 سنة أو 50 سنة، أكثر موجود. فأنت اليوم إنه أكو ناس لحد الآن ما تركز، يفكرون إنه اللي يشتغلون النساء اللي نفس شغلي إنه كبورن، بالبورن إنه هم يحبون الجنس كثير وتشتغل. لا، هو ماكو. احنا كنا نحب الجنس، يعني ما اعتقد ماكو انسان ما يحب الامور الجنسيه هي تكمل بين المراه والرجل. لكن اني اذا اريد مثلا يكون عندي زوج عادي امارس وياه لحالنا، يعني بدون ما الناس تشاهد او شيء، هاي الشيء علاقه زوجيه خاصه. لكن انا اللي اسوي ما لي دخل ابدا بالموضوع الزواج ولا موضوع الجنس اللي انا وزوجي، لا هذا شيء ثاني، هذا مجرد هو اكمال رغبتك الجنسيه، وأيضا أني أشتغل، يعني تفتهم أفيدك وأني أستفاد، هو هذا المعنى كله فقط. ما يعني بهاي الأمور أنا اللي أسويها، أي غاية ما بها غير مجرد أخليك أنت ترتاح فقط راحتك، ماكو شيء ثاني. تمام؟ ناخذ السؤال الثاني. كلش طيب، هذا ليمون بس كلش لذيذ. هل أنت راضية بعملك بالأفلام البورن؟ الصراحة إيه راضية، ليش لا، راضية وأموري تمام وكل شي تمام. why not. تمام. هسه شنو بعد نقرأ؟ طبعا هذا شخص يقول احتفظ بكلامك باللغة العربية يدل على انتمائك الأصل العربي. نعم، لأنني عربية عراقية، ولدت بالعراق ونشأت بالعراق من بغداد، وأحكي عراقي وعربية. تمام، أحبك والله، وأني هم أحبكم. شكرا. خلينا نشوف أسئلة. طبعا يقول أني من كردستان، أريد أراكي في أي دولة. إنه يقول أريد أشوفك. طبعا تحياتي لكل جمهوري من كردستان، سليمانية أو أربيل، أهلا وسهلا بكم.
وها هي. طبعا هنا يقول عملت حرية وجسمك وانتي حرة بيه، حبيت براءتك. شكرا. آم، خليني أحصل لكم يعني أسئلة تكون يعني نقدر نرد عليها أو مسموح نرد عليها. آم، اللي يسألوني إنه شنو حاطة تاتو أو وشم بالخلفية مالتي، حاطة لا تقبل بأقل مما تستحق. لا تقبل بأقل مما تستحق. هذا التاتو أنا سويته بأيام كلش حلوة كانت، كنت كلش مستمتعة يعني. التاتو كان كل يعني، ولحد الآن كثير من الناس يسألوني عن التاتو طبعا. آم، ليش اختاريتي الأفلام أو عرفتي العراق؟ أولا أنا من تركت العراق، ما تركت العراق إنه بسبب أريد أكون ممثلة يعني هذه الأفلام. تركت إنه موضوع ثاني اللي هو ما قدرت أخذ حريتي كاملة. يعني أكو هواية يعني شغلات أنا أحب الحرية، أنا ما أحب أحد يحكمني كيفه، لا، أحب أسوي الشي اللي يعجبني. فلهذا السبب ما شفت أكو كرامة للمرأة أو حرية للمرأة، لا. هذا السبب إنه طلعت، وأكو شغلات ثانية مو موضوعنا، هذا إلها موضوع وحدها. هنا أكو بنية تقول كلش حبيتك وحبيت عملك وحبيت أسلوبك وتعاملك وحبيت صراحتك وثقافتك وأتمنى تردين علي. أنا رديت عليك، أنا هم أحبك وشكرا إلك وشكرا للكلام الحلو العسل من عندك. بدنا نقرأ الأسئلة، أريدها طبعا. طبعا هنا أنا عجبني هذا الكلام، يقول السبب التقبل لأن عملك محتوى وثقافة ويساعد على بعض الناس للاشتياق لزوجاتهم، والزوجات للزوج تكون إثارة وليست دعارة السرية وكل من صح. عجبني هذا الكلام، إنه العمل مالتي أنا اللي أسويه هو أيضا يخص مثلا الاشتياق للممارسة بين الأزواج. يعني الأزواج يعني إنه مرات يصير بسبب التعب، بسبب الأمور ظروف الحياة، إنه الزوجة تمل من الأمور الجنسية أو الرجل يمل، فهذا الشيء جدا يساعد الأزواج نفسهم للعلاقة الحميمة. طبعا أنا هو هيك اللي يقصد. أفلامك حلوة، شكرا.
أولا يقول هنا مصطفى: أحب تمثيلك كثير يجنن، وأول شي أحب إنه الحلو فيكي إنسانة ما عندك تكبر وعاطفية وقلبك طيب. أنا كلش عاطفية على فكرة، أنا كلش عاطفية يعني مصيبة بالعاطفة. أنا مسوية أفلام ويا بنات. يقولي ليش ما تسوين أفلام ويا بنات؟ أنا مصورة يعني أفلام ويا بنات هواية. هواية مسوية. طبعا أكو أسئلة أو أجوبة يعني أنا سألة موضوع هم دا يفوتون موضوع ثاني. أنا سائلة هم دا يسألوني هسه، يعني دا أقرأ بالآيباد مثل ما دا تشوفون ودا أشوف الأسئلة اللي تعجبنا أكيد ويا بعض. خلينا نشوف تليفون. هنا يقول أكثر شي أحب يعجبني بيت صراحتك وإخلاصك بعملك وأعمالك، فهذه أنا أعتبرها حرية شخصية. وكل من اللي هو دي يكتب كل من أنا أعتبره شخصية أو أعتبر الشخصية مثابرة. شكرا، ثانك يو لك حبيبة. طبعا أكو شغلات أنا ما أقراهن لكم لأن ما يصير في اليوتيوب أقراهن. سوري. طبعا هنا أقول هاي ما أقدر أقراهن يعني أعطني أسئلة مو أجوبة، أنا رايدة بس أجوبة. أنا سألت مو أنتو تسألون. تحبي العمل ولا مجبرة عليه؟ لا ماكو شي مجبورة عليه. لا عملي ومرتاحة وياه. هنا نقول السبب اللي أن وحدة يعني بنت تقول السبب اللي أن تقتل أن الدين الإسلامي مانعه ويعتبر الزنا حرام. أوكي، مانعه عندك والناس مختلفين بالآراء وكل إنسان حر. قلت أنا إذا من الناحية الدينية أنا ما أحكي بالناحية الدينية، لكن أنا أحكي من ناحية عمل. أحترم قرارك ورأيك، عندك أنتي تعتبري إنه ممنوع، لكن أنا عندي مسموح. على القانون الدولة اللي عايشة بيها يعتبر اللي أسوي مسموح 100%. عمل حال الأعمال الأخرى. هذا جوابي. يقولون عذر، جواب، إقناع. مهم أني عايشة ببلد سامح بهذه الوظيفة أسويها غصبا على أي أحد. تحياتي. شنو نقرأ بعد؟ يلا هاي هي، لأن صارت هواية أسئلة وأجوبة فحاولنا نختصرها. وتحياتي لكم، أتمنى لكم وقت ممتع. هذه قناتي الرسمية، أتمنى من الكل تسوون للقناة إضافة متابعة وتتابعون القناة مالتي. تحياتي لكم، باي باي.